كلشي كيهضر على الفعالية ديالها في الاقنعه. يعني اللي سولتو غيقول لكم النيله، غير بشرط تكون النيله اللي هي نيله اصليه. كنركز عليها. كتاخدي معلقه بحال هكا اولا راس معلقه، ولكن كما قلت لكم هاد رجعت معكم باش نكمل معكم باقي الوصفة. كيف ما قلت لكم معلقه صغيرة ديال النيله. هذا الحليب مجفف راه ممكن استغناء عليه، تكتفوا غير بالنيله وهاد ياغورت مسوس. دير واحد المعلقة كبيرة وكتخلطوا، تخلطوا الخليط مزيان مزيان. البشرة déjà قبل ما كنديروا اي قناع كنكونوا منقيينها، يعني ممكن ديروا غير القهوة حبوب مطحونه مع شوية ديال زيت البلدية ولا زيت الكوك، وتقوموا بها وجهكم مزيان يتنقى، عاد غسلوه مزيان، يعني البشرة تكون نقية، وعاد نديروا هذا القناع باش تستافد منه بشره الوجه ديالكم الرقبة كذلك، وتقدروا ديك الساعات تحصلوا على نتيجة مرضية. هذا داوموه جوج مرات في الاسبوع، ردوا عليا الخبار، كيجي ماسك فعال.